أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت. بصراحة تامة، تقريبا 80% من الشعب محافظ و60% شباب. أنت كذا حرمت تقريبا 80 إلى 90% من الشعب المحافظ، ما قدر يترقى. كل يومين هيئة الترفيه جايبين لنا إعلان فرق رقص موسيقى وأغاني وطرب. ليه هو الترفيه بس طرب؟ بكل دولة في العالم لها هويتها ولها تقاليدها. حنا السعوديين هويتنا إسلامية، وشعار علمنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. الفكرة اللي أبغى أوصل لها إنه هويتنا وأغلب شعبنا ما يقبل مثل هالنوع من الفعاليات. ضحكونا وانسونا، أعطونا فعاليات، لكن بشرط ما تكون قائمة على معصية الخالق. لذلك أعينونا على مخافة الله وعلى هوى أنفسنا، وجعلوا سعادتنا في الدنيا ما تتعارض مع سعادتنا في الآخرة. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق، وريوف تحلق مبدعة بسماء الإبداع الراقي، وسجا تمتاز بإيثار وتبيع الفاني